عودة مرة أخرى ومباشر من مصر، وأول فقراتنا فقرة الصحافة، وبينورنا في الاستوديو أستاذ وائل لطفي رئيس تحرير جريدة صباح. أهلا وسهلا أستاذ وائل، ازي حضرتك؟ أهلا بحضرتك. خبر الأهم والأول له الأولوية الأولى النهاردة طبعا، وكل الناس النهاردة اتكلمت فيه، وهذا الحكم القضائي بحظر جمعية الإخوان المسلمين وجماعة الإخوان المسلمين وأي مؤسسة منبثقة من جماعة الإخوان المسلمين. وخليني سريعا كده نقول: وأي مؤسسة متفرعة منها أو تابعة إليها أو منشأة بأموالها أو تتلقى منها دعما ماليا أو أي نوع من أنواع الدعم، وكذا الجمعيات التي تتلقى التبرعات ويكون من بين أعضائها أحد أعضاء الجماعة أو الجمعية أو التنظيم. يعني الحقيقة حكم شامل جدا وواسع جدا، ويعني اللي هو أي حد عدى من قدام جماعة الإخوان المسلمين، ولكنه حظر وليس حل، وده برضو أحد الحاجات اللي حبينا إن احنا نوضحها. بشكل عام يعني هو لا تعليق على الأحكام القضائية، ولكن يعني هيك شايف الحكم ده إزاي؟ يعني هو بشكل عام طبعا أنا معني بالواقع، هو بينعكس على الأحكام القضائية. فأنا أولا يا جماعة الإخوان المسلمين جماعة محظورة منذ عام 1954 منذ صدر قرار بحل الجماعة، وبالتالي احنا بنتكلم على حل جمعية الإخوان المسلمين وليس حل جماعة اللي هي أصلا محلولة. هو مش حل، هو حظر. حظر. هي أصلا يعني هي الجماعة محظورة. يبقى احنا ما انتبهناش انه هناك حزب اسمه الحرية والعدالة ما زال موجودا وما زال له جريدة تصدر، ويعني بس أظن ده ليه علاقه بفكره المؤسسه التابعه لها او المنشاه او المنشاه باموالها او اي مؤسسه اخذت دعم منها. يعني حزب الحريه والعداله برضو هيكون طبعا لينا سؤال الاخصائيين، بس لانه طبعا هو يعني هذا الحزب جرى العرف على تعريفه بانه الذراع السياسي لجماعه طيب ما ده معناه انه يبقى يحظر ولا ايه؟ ولكن انا اعتقد انه يعني لا يوجد رسميا ما يثبت انه الحزب، وبالتالي قد تكون هناك مخرج انه حزب الحرية والعدالة يمكن ان يكون وعاء سياسيا للراغبين من اعضاء هذه الجماعة في ممارسة العمل السياسي دون عنف وبالالتزام بقواعد اللعبة الديمقراطية، لانه في الحقيقة الديمقراطية هي لعبة لها قواعد، لعبة ليس بمعنى يعني التقليل من شأنها، ولكن هي لها قواعد وقوانين منظمة ولها حكم ولها يعني فرق تلعب وتتنافس. وبالتالي إذا حزب الحرية والعدالة يريد أن يلعب وفق قواعد اللعبة الديمقراطية، فأنا أعتقد أنه ستكون هناك فرصة. وخلينا نفتكر أنه قبل تورط جماعة الإخوان المسلمين في كل هذا الكم من التصرفات الإرهابية والعنيفة، كان هناك دعوة لجماعة الإخوان المسلمين أن تشارك في المشهد من أوله، وده ممكن يبقى صعب على الناس العادية، ولكن في السياسة ما أعتقدش أنه كان صعبا. بعد إذن حضرتك ناخد بس مداخلة من المستشار زكريا شلش عشان برضو ناخد الحكم بشكل يعني تنويريا لينا، حتى رئيس محكمة جنايات الجيزة. ألو سيادة المستشار. اهلا بحضرتك يا فندم، مساء النور. طيب بالنسبه لهذا الخبر اللي تصدر الصحف والمواقع النهارده كلها، وهو حكم المحكمه في ماده مستعجله بحظر جمعيه وتنظيم وجماعه الإخوان المسلمين وكل ما هو منبثق عنها، كان السؤال الاول فكرة الحظر أو الحل. يعني أول حاجة ده مش معناه الحل، أي أنه لسه تنظيم قائم ولكنه محظور. النقطة الثانية وهي فكرة أنه ليه ما بقاش بقرار أو محكمة إدارية، لأن ده بيدي فرصة للناس لما أنه يبقى فيه طعن على الحكم، وإذا هو ليس حكم يعني نهائي. الحاجة الثالثة وهي فكرة هل حزب الحرية والعدالة أو الحزب اللي هو الذراع السياسي لهذه الجماعة يعتبر ضمن القرار ده، مفهوم كده منه أنه هو كمان يحظر ولا لسه قائم؟ أنا أول حاجة بالنسبة للحظر والحل، طبعا الحكم صادر من محكمة أمور مستعجلة، ومحكمة الأمور المستعجلة لا تملك إلا الحكم في المسائل المستعجلة اللي هي لا تحتاج لبحث موضوعي متعمق. فالحظر يمشي مع طبيعة المحكمة المستعجلة اللي هو كمسألة وقتية، يبقى حظر نشاط الجماعة أو الجماعات المنبثقة عنها أو المؤسسات المنبثقة عنها. إنما الإثبات ده لا يكون إلا بحكم موضوعي يحتاج إلى بحث موضوعي متعمق، والاختصاص فيه هنا المحكمة القضاء الإداري.
وده معناه ان محكمه القضاء الاداري بتنظر هذه المساله بس عشان استعجالا يعني عملنا او حصلت القصه دي، بس احنا بس في اطار ان هم يحكموا. اما بالنسبه للطعن على الحكم، الحكم الصادر في ماده مستعجله يجوز الطعن عليه اذا كان صادر من قاضي جزئي، يجوز الطعن عليه من امام المحكمه الابتدائيه بهيئه استئنافيه. والطعن على الحكم في المسائل المستعجله لا يوقف تنفيذها، يعني الحكم ينفذ بقوه القانون حتى مع الطعن عليه. كويس. بالنسبه لموقف حزب الحريه والعداله قبل موقف حزب الحريه والعداله، سياده المستشار برضو ارجع واكد فكره القضاء الاداري هو دلوقتي مفروض ان هو بينظر هذه القضيه عشان يبقى الحكم نهائي وفصل، ولا يعني مش القضاء يعني هو لا ينظر هذه القضيه او لسه القضيه لم تعرض عليه بعد؟ هو اذا كان الحكم صادر من محكمه القضاء الاداري فهو صادر في الشق المستعجل وبعد كده يفصل في الموضوع. يعني لسه موجود قدامه بقيه. طب لو حد اتكلم، لو حد طعن اللي بيحكم او اللي بيفصل في الطعن برضه محكمه القضاء الاداري؟ محكمه القضاء الاداري هي المختصه. هي اللي هتفصل في الطعن يعني. هي اللي هتفصل في الطعن. اذا كان صادر منها الحكم في الشق المستعجل فده شق مستعجل من الحكم. طيب ناخد الشق الثالث وحضرتك تساله. بالنسبه لموقف حزب الحريه والعداله، ايوه طبعا هذا الحكم يؤثر على وضع حزب الحريه والعداله، لان طبعا قانون الاحزاب السياسيه بيحظر على الاحزاب ان يكون لها ميليشيات مسلحه او القيام باعمال مسلحه، وثبت يقينا ان هناك ميليشيات مسلحه كانت تتبع الجماعه وتتبع الحزب، وكان قيادات الحزب متورطه في المسائل المتعلقه بالجرائم التي ارتكبت بعد 30 بس هو مش مكتوب للاسف كلمه حزب سياسي او اي كلمه حزب في القرار. لا ما دي مش في الحكم، انا بتكلم دي مش في الحكم. بتعطي صاحب الشأن او صاحب المصلحه كمجني عليه او اهليه متوفي او الجهه الحكوميه التي اضيرت ان هي تذهب الى انا معاك يا سيادة المستشار. ان هي تذهب الى لجنه شؤون الاحزاب وتقدم لها هذا الحكم وتقول ان الجماعه دي تورطت في كذا وكذا، يعني خطوه تاليه ممكن بسهوله بعد كده يتم حل الحزب. طيب استاذ معانا على لجنه شؤون الاحزاب في هذه الحاله ان تعرض الامر على المحكمه الاداريه العليا لتقول رايها الفصل بالنسبه لموقف حزب الحريه والعداله. اما طب بس انا عايز اسال معلش، هو سؤال برضو خاص بموضوع الحزب، ان لما اتكلم انا على الجمعيه او التنظيم او الجماعه او اي شيء تبرعت او مولته، ما هو الحزب ده ممول من الجماعه، ما هو الحزب ده بتاع الجماعه. طيب يبقى هو المؤسسه يعني هو متضمن في القرار يعني ولا لا؟ انا بس كل المسائل دي متشابكه في بعضها وبالتالي بتاثر على وضع الحزب كحزب سياسي. تمام. بس ده مجاله التقدم الى لجنه شؤون الاحزاب ومنها العرض على المحكمه الاداريه العليا. تمام. استاذ وائل لطفي مع حضرتك بس يسالك سؤال، اتفضل يا استاذ وائل. مساء الخير يا سياده المستشار. اهلا مساء الخير. اهلا. كان عندي بس تساؤل، هو الجماعه يعني معلوماتي انه الجماعه تم حلها بقرار منذ عام 1954. ايوه. وبقيت تمارس الوجود يعني كانت الى ان صدر لها قرار بين ليله وضحاها زي الدستور اللي صدر ده. نعم. يعني هل احنا بصدد الحديث عن جمعيه الاخوان المسلمين اللي هي اشيرت في عهد وزيره الشؤون الاجتماعيه الدكتوره نجوى خليل؟ ايوه هي دي الجمعيه، هو المقصود الجمعيه مش الجماعه. صحيح. لان مفيش حاجه اسمها جماعه الاخوان المسلمين. صح. والمفروض ان احنا كمصر لا تسمح بقيام حاجه اسمها جماعه الاخوان المسلمين او الحزب السلفي او الحزب المش عارف ايه، لان دي ما تعتبر شبه مذاهب دينيه تؤدي الى الفتنه والى الاقتتال.
فالمفروض الدستور يحظرها بنص دستوري كمان. طب سؤال اخير بقى يا سياده المستشار، الحظر معناه انه دلوقتي في ناس تنتمي لهذه الجماعه وهذا التنظيم، هل معنى الحظر انه اذا اجتمعوا مثلا في مكان ما يعني يبقى يسهل مثلا او يتم القبض عليهم؟ كل ما يتعلق بالانشطه سواء اجتماعات مظاهرات اي شيء، كل ما يتعلق بانشطه هذه الجماعات والاعضاء، يعني ده برضو يدي ذريعه للقانون والقبض على الاعضاء كده بشكل طبعا. وبعدين في نقطة كمان عايز اضيفها بالنسبة بالنسبة للأموال الخاصة بالجمعيات دي وتعيين أحد المسؤولين أو مجموعة أو مجلس وزراء على ما سمعت إن هو يباشر النواحي المالية الخاصة بالجماعة أو بالجمعية، ده يعتبر زي شبه فرض حراسة على الجمعية، بحيث ان اي حد اضير سواء في قتل عمد او في قتل اثناء المظاهرات او حرق محاكم او حرق كنائس او مساجد، ان هي بعد كده ترفع دعوة بطلب التعويض عما اصابها من اضرار من هذه الجماعه. تمام. مستشار زكريا شلش رئيس محكمه جنايات الجيزه، انا بشكر حضرتك شكرا جزيلا على المداخله دي. ومعانا المستشار محمود الخضيري نائب رئيس محكمه النقد سابقا. الو سياده المستشار. اهلا وسهلا يا فندم. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. ولسه بنتكلم عن هذا الخبر اللي طبعا زي ما قلنا تصدر الصحف والمواقع وفي كل بيت النهارده، وهو خبر الحظر. ويمكن مستشار زكريا الشلش يعني وضح لنا بعض الامور والفرق بين الحظر والحل ولماذا لم تحل، وده حاجات خاصه قانونيه الحقيقه، ولكن لا يزال دلوقتي عندنا مشكله ان من بكره هنبدا نسمع ونلاقي طعون كثيره تجاه طبعا من المؤيدين ليهم تجاه هذا الطعن او هذا الحكم. ناس كتيرة شايفة انه ضعيف جدا وانه مش بالقوة اللي احنا شايفينها. يعني احنا دلوقتي النهارده الناس كلها بتتكلم ان خلاص ده جماعة محظورة. بعض القانونيين بيتكلموا انه هذا حكم ضعيف لانه جاي من محكمة اللي هي يعني المستعجل، فدي ما يعتبرش حكم نهائي ومحدش ياخد الامور ان ده حكم نهائي. حضرتك بس وضح لنا قانونية مدى قوة هذا الحكم. اولا هذا الحكم طبعا بشكل قابل للاستئناف. في ظرف 15 يوم ممكن استئنافه، واعتقد ان ده هيحصل وده حقهم، مفيش حاجه يعني مش يعني طبيعي اذا يحصل حكم يحصل فيه استئناف. حتى حضرتك وهو ممكن طبعا الاستئناف هيجيله او يلغيه او يعدله زي ما يرى. حتى حضرتك ده من ناحيه قوه الحكم او قابليته للتنفيذ. طيب محكمة الأمور المستعجلة بتقول أو يعني بتأكد أن لازم على الحكومة تشكيل لجنة لإدارة ممتلكات الجماعة. برضو هذه النقطة محتاجين نفهمها. وممتلكات الجماعة دي يعني مش الجماعة اللي هي التنظيم أو الجماعة أو الجمعية، ولكن الأفراد. يعني هل ده يعني ده ليه علاقة بأموال الأشخاص التابعين ليها والقيادات أو حتى الأفراد العادية، ولا إيه الممتلكات؟ لا هو المفروض الحقيقة لم أطلع على الحكم، ولكن علمت به طبعا من وسائل الإعلام إنما أنا تصوري إن ده حكم خاص بالجماعة كجمعية تتحل، يبقى اموالها المفروض انها توضع تحت التحفظ وتتكون لجنه. انا اتصور انها هتبقى من وزاره الماليه ووزاره الشؤون الاجتماعيه عشان جرد اللي هي المقار الجماعه. الخبر والنص اللي بيقول يا فندم يتم تشكيل لجنه مستقله من مجلس الوزراء لاداره الاموال والعقارات والمنقولات المتحفظ عليها ماليا واداريا وقانونيا لحين صدور احكام قضائيه باتة بهذا الشأن. فده يشمل كل شيء ليه علاقه بهذه الجمعيه. طبعا كل ممتلكاتها، كل الاشياء اللي مكتوبه. وممتلكات الاشخاص الخاصه لا، يعني برضو دي عشان نفصل، يعني ما يبقاش ممتلكات الاشخاص الخاصه. الاموال الخاصه بتاعت الاشخاص الاعضاء الجمعيه ملهاش اي صله بالموضوع خالص. طيب استاذ وائل لطفي رئيس تحرير جريده الصباح مع حضرتك يسالك سؤال يا فندم. اتفضل يا استاذ وائل. مساء الخير سياده المستشار. مساء الخير يا فندم، اهلا وسهلا. يعني هو طبعا انا قريت كمان رساله يعني حضرتك ارسلتها للجماعه بتنصحها فيها بالهدوء وعدم التظاهر. يعني انا عايز اسال حضرتك، عايز اخرج شويه من الحته القانونيه لدلاله الحكم نفسه. يعني ايه الدافع حضرتك لارسال هذه الرساله للجماعه
الآن. المسألة الثانية اللي أنا عايز يعني أشرك حضرتك فيها وجمهور المشاهدين، أنه جماعة الإخوان في الحقيقة أذكى وأكثر خبرة ومراسا بكثير، يعني من أنه في الآخر هذه الجمعية هتلاقي ميزانيتها محدودة جدا، وهي جمعية كان يرأسها ابن أخ شقيق السيد عثمان عاكف، هو ابن أخ السيد محمد مهدي عاكف المرشد السابق. إنما هو في الحقيقة مجموعة أموال الإخوان موجودة في الشارع المصري الآن، أموال الإخوان، وأنا لا أحرض، يعني أنا أضع بس الواقع كباحث مهتم بهذه المسألة. عدد من أنجح المشاريع التجارية مثلا في مجال الملبوسات والمأكولات، ما هو ده السؤال اللي سألته، إنه الأموالهم الخاصة يعتبر أموال خاصة هي تتزايد الآن. هي طبعا الجماعة لكونها جماعة غير قانونية، استثمارات الجماعة موضوعة باسم عدد من رجال الأعمال وهم شخصيات شهيرة. فهو أنا عايز أسأل حضرتك على يعني دلالة القرار نفسه، هل هو قرار عصبي؟ هل هو أحد أدوات الضغط على الجماعة لإيقاف العنف في الشارع؟ إيه دلالته؟ أنا في رأيي أنه لا يغير واقعا، وإن كان ينفي الشرعية عن الجماعة، يعني مسألة معنوية أكثر منها مادية. اتفضل يا سيادة المستشار. هو أولا يعني حضرتك بتسألني عن دافعي للدعوة للتهدئة بعد الحكم. هو الحقيقة الدعوة للتهدئة دي لم تكن قبل الحكم. لو حضرتك يعني تابعت بعض المقالات اللي أنا بنشرها يوم السبت في المصري اليوم، أنا بدعو للتهدئة من فترة طويلة جدا الحقيقة، عشان الشارع تعب قوي والناس تعبت. صحيح. والإخوان بدأوا يفقدوا رصيدهم في الشارع نتيجة للأزمات اللي بتحصل، وأنا بقول لهم دي خسارة لكم، فأنتوا أوقفوا التحركات دي وحاولوا انتوا تلجأوا للتهدئة، لعله هذا يعني يعود عليكم يعني بالنفع. وبطالب بنفس الحقوق ونفس الوضع الحكومة بأنها تحاول أنها تهدي معاهم شوية الملاحقات الأمنية والإفراج عن بعض القيادات التي ينسب إليها تهم جنائية عشان تساهم. فأنا بدعو للتهدئة من فترة طويلة. دي بالنسبة للسؤال الأولاني. بالنسبة للسؤال الثاني، بالنسبة للأموال، كل ما يثبت صلته بجمعية الإخوان المسلمين، سواء كانت أموال باسمها أو أموال يثبت إنها كانت بتستثمرها مع حد، طبعا يخضع للحكم. تمام. يعني مش مجرد يعني لو مش بنلاقي يعني ده يخضع للحكم، يعني هو الحكم يعني يشمل الجمعية بالتنظيم، ولكن زي ما حضرتك فهمتنا برضو فكرة الأعضاء نفسهم، لو هو ليه مشروع موجود في السوق أو في الشارع وماله الخاص ما أقدرش أجي جنبه، حتى لو أنا عارف إنه ممكن يدعم. بس على فكرة هو برضو كاتبين إنه حتى اللي يدعم لا هي في الصيغة غير واضحة، يعني هي الصيغة متشابكين قوي. أنا في رأيي يعني، وأنا راجل وطبعا لا تعليق على أحكام القضاء، إنما حكمي على منطوق الحكم اللي أنا قريته في وسائل الإعلام هي صيغة فضفاضة وبلاغية بعض الشيء. وأنا بقول لحضرتك إنه الحكم له دلالة معنوية، إنه ممارسة الجماعة للعنف هي بتخليها تخسر مكاسب كانت قد حققتها على أرض الواقع، إنما هو لا يغير من الأمر شيء، لأن احنا بنتكلم عن تنظيم سري في الحقيقة. جماعة الإخوان المسلمين يعني بخلاف اشكر المستشار محمود الخضيري نائب رئيس محكمة النقد سابقا، بشكر شكرا جزيلا يا فندم. واتفضل حضرتك كمل الجمله. يعني انا بقول لحضرتك انه احنا بنتكلم عن جماعه عامه فضفاضه معلنه، في القلب منها نواه صلبه، هي عباره عن تنظيم سري او تنظيم خاص. امواله وفي جزء كبير من اموال الجماعه في الخارج من خلال التنظيم الدولي، بتستثمر في مشروعات في تركيا وفي اندونيسيا وفي ماليزيا وفي عدد كبير من، يعني هم لا زالوا موجودين حتى بعد حكم المحكمه، هم موجودين في الشارع. فيعني بس هو نوع من واموال الجماعه موجوده باسم قيادات بارزه فيها، وبالتالي انت لم تمسي جوهر الامر في شيء. تمام. معانا سيادة اللواء محمد العناني مدير امن الاسماعيليه. الو. مساء الخير. مساء النور يا سيادة اللواء. ويمكن ده يعني بعيدا عن يعني الخبر اللي احنا كنا بنتكلم فيه دلوقتي، وموضوع حظر جماعه او جمعيه او تنظيم جماعه الاخوان المسلمين، احنا يهمنا دلوقتي الامن
ده برضو من الاخبار، او مش الاخبار، هي دي من المعلومات اللي نحب دايما نعرفها من يعني متخصصين زي حضرتك. امن مدن القناه الحقيقه من المدن او من المناطق الهامه جدا في مصر واستراتيجيه جدا في مصر، فنحب نطمن عليها من حضرتك، ونحب نطمن ايضا عن النشاط الامني بشكل عام، يعني موضوع حتى فيما يخص السفن وحركه السفن في القناه. لا هو حضرتك طبعا برحب بحضرتك وبضيف حضرتك في الحلقه. اهلا. ومرحبا بالساده المشاهدين. حضرتك اتكلمت في اكثر من محور المجرى الملاحي، محور الامن، هنتكلم في نطاق الاسماعيليه. المجرى الملاحي بفضل الله على مستوى مدن القناه مؤمن تامين جيد، وحضرتك الملاحه طبعا زي ما دايما بنقول السرير رئيس شيخ قناه السويس بيطل لنا باخبار سيادة عنها. الحمد لله الملاحه امنه في قناه السويس، والتامين تامين جيد بكثافه من عناصر القوات المسلحه واداره تامين المجرى الملاحي الخاصه بوزاره الداخليه على مدن الثلاث. وللامانه برضه عشان نبقى صادقين، في هناك جهود قيمه بتقوم بها اداره تامين الطرق، اداره تامين المجرى الملاحي اللي تبع الاسماعيليه، في ضبط كثير من المحكوم عليهم، ضبط كثير من المخالفات المروريه، ضبط كثير من قضايا التهريب الجمركي وهكذا. هذا من خصوص المجرى الملاحي. لما نيجي نتكلم على الامن في الاسماعيليه، الحمد لله بفضل الله طبعا من وجود رجال الشرطه والقوات المسلحه ومعاونه الاهالي الشرفاء الاسماعيليه، في جهود امنيه طيبه، سواء كانت في مجال اداره المرافق او في مجال القضائي او في مجال ضبط المتورطين في اعمال التخريب والعنف. لما نيجي نتكلم عن الجنايه، الحمد لله في حملات يوميه بتتم في الاسماعيليه بتسفر عن كثير من ضبط الاسلحه الناريه المتعدده، الاسلحه الآلية، الاسلحه البيضاء، قضايا المخدرات. ولما نتكلم على حاجه عندنا النهارده، يعني ضابطين بندقيه آلية في حمله النهارده، ضابطين 4 قضايا مخدرات، ضابطين 4 هاربين من قضايا جنايات بما فيهم احكام مؤبد، من سجون في الاحداث. تمام. الشق الجنائي. نيجي على الشق اللي بيهم المواطن، ايوه، يحس بالامان، رفع الازالات والاشغالات والباع الجائلين. كان عندنا حمله مكبره النهارده في مدينه الاسماعيليه، شملت شارع ال30 وميدان الفردوس. بفضل الله اثرت عن جهود طيبه، وكان لها مردود ايجابي طيب جدا لدى انفس المواطنين، وده اللي شجعنا ان احنا نستمر في هذه الحمله. تمام يا سيدي. اثرت عن ضبط كثير من يعني الوضع بشكل عام امن ومستقر، ومدن القناه يعني بتقول كده من خلال كلام حضرتك ان هي يعني ان شاء الله باذن الله يعني في شكل مستقر. انا بشكرك شكرا جزيلا سياده اللواء محمد العناني مدير امن الاسماعيليه على يعني تلخيص الوضع الامني في مدن القناه. وبيهمنا جدا ان كل فتره وكل حلقه نطمن على جزء من ارض مصر، وخصوصا المناطق اللي ممكن يعني يكون فيها اي مشكله، بس الحمد لله ما فيش مشاكل. عوده مره اخرى للاخبار والاستاذ وائل. طيب استاذ وائل، بعيدا بقى عن قصه الاخوان المسلمين، يعني هكلم حضرتك في خبر تاني، وهو التقاء النهارده الرئيس المؤقت عدلي منصور مع مشايخ وعمد قبائل محافظات شمال سيناء وجنوب سيناء ومطروح. يعني في ناس تقول لك ده سيناء بس، لا ده هو كمان اخذ مطروح، يعني اللي هو المحافظات اللي فيها شكل قبلي شويه او طبعا. وحرص خلال اللقاء على الاستماع لابناء المحافظات الثلاثه وما طرحوه من مشكلات، وفيما يتعلق بالمعوقات الخاصه بتملك الاراضي. هي لسه موضوع تملك الاراضي ده من سنين بيتكلموا فيها، لحد النهارده ما اتحلش، او حصولهم على رعايه الدوله في المجالات المختلفه. واكد الرئيس منصور ان الدوله في اطار سعيها لتصويب الاخطاء اللي وقعت فيها في الماضي. طبعا يعني هو احنا طوال سنوات طويله جدا بنعاني من مركزيه شديده تختصر مصر في القاهره وفي بعض المدن الكبيره. القبائل العربية تجمع كبير جدا يصل عددهم في بعض التقديرات إلى 10 مليون مصري. الناس دول عايشين معانا، هم مواطنين مصريين لهم ثقافة مختلفة، ولكنها في النهاية رافد يصب في الثقافة المصرية اللي هي كانت بتتسم قوتها الحقيقية في التنوع، لأنه مش أي بلد أنت ممكن تلاقي فيها النوبة تحت في رافد أفريقي بس مصريين، وفي سينا في رافد بدوي عربي بس مصري واسيوي ولكن مصريين، وفي مطروح رافد افريقي امازيغي ولكن مصريين، وفي سيوة نفس المساله. هذا التنوع الخلاق يعني هو اللي كان سر جاذبيه
مصر وسر اتساع مصر، حاضنه لكل حاضنه طبعا، حاضنه وعريضه جدا يعني صحيح، عريضه جدا، وهو اللي كان بيخلق المزيج المصري. للاسف الشديد عبر سنوات طويله ولاسباب مختلفه بقى في نوع من انواع المركزيه ونوع من انواع الشوفينيه اللي احنا نفسنا ما بنشوفهاش. ممكن ده يعبر عن نفسه او ما بنحسش بيها او ما بندركهاش بالقدر الكافي. ده عبر عن نفسه ان انت عندك كم عمل مثلا تلفزيوني تناول الحياه في القبائل العربيه دي رغم انها موجوده وعايشه وبقول لحضرتك ملايين المواطنين. كم تحقيق صحفي مثلا اهتم ان هو يصور حياه هؤلاء الناس حتى على مستوى الفن. يعني حضرتك بتتكلم كده عمال افتكر ايه ممكن يكون الحاجات الفنيه، مسلسلات او افلام، اللي الحاجات اللي دايما بتاثر في الناس وبتخلي في راي عام مش حاسه فعلا. صحيح، رغم انهم مثلا عندهم موسيقى خاصه بيهم وموسيقى سريه ولطيفه جدا، مهمشين يعني الى حد ما. حضرتك شايف ان هم كمواطنين مصريين رغم ان هم مواطن زيك بس هم مهمشين طبعا، وهم بيشعروا الى حد كبير بفكره الدرجه الثانيه دي. طبعا بيعيشوا على هامش المجتمع، وبعضهم يعني مش عايزين نقول كلام نبقى قصدنا نصلح. الموسيقى مثلا المصريه عند الملحنين تلاقي اقتباس شديد من الموسيقى التركيه مثلا، بس ما تلاقيش اقتباس من الفنون البدوي والامازيغي وكذا. فانا بعتبر انه هذا اللقاء موافق جدا. هو الرئيس عدلي منصور في الحقيقه على خلاف الصوره اللي هي رسمها، يعني شكله كرجل قضاء بيلتزم الصمت ورجل قاضي رفيع المقام، يعني هو الراجل بيعمل سلسله لقاءات موفقه جدا. انطباعات الناس اللي بتشارك في اللقاءات انه الانطباعات ايجابيه جدا عن الرجل، بيستمع وبيتكلم وعنده وجهات نظر جيده جدا. اللقاءات في جزء منها احنا حاسين بحاله من حالات الفراغ السياسي، لان انت في اطار الانتقال من مرحله لمرحله. فاللقاءات دي انا بعتبرها عمل موفق. كان في فتره ما فيهاش اي نشاط سياسي فاحنا مش عارفين يعني. طيب انا بعد اذن حضرتك اخد الشيخ علي فريج احد مشايخ قبائل سيناء ونعرف برضو هذا اللقاء خرج عنه ايه. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. شيخ علي، النهارده احنا بنتكلم عن التقاء او لقاء الرئيس مع مشايخ وعمد قبائل محافظات شمال سيناء وجنوب سيناء ومطروح. حضرتك تقول لنا يعني اهم ما جاء في هذا اللقاء وما خرجتوا به يعني من هذا اللقاء. والله اللقاء كان لقاء عظيم، والرئيس الحقيقه استمع لمده 4 ساعات، استمع الى كل عمد ومشايخ سيناء ومطروح. والحقيقه يمكن الرئيس لما بدأ بسيناء ومطروح، لأنه المحافظتين دول ليهم أهمية خاصة في الفترة الحالية، لأن يعني الواقع هناك مرتبط بالأمن القومي، وأنت شايفة اللي بيحصل في سيناء وأيضا طبعا اللي بيحصل في مطروح نتيجة دخول السلاح والتهريب والكلام ده. فكان لازم يبقى هنا فيه اهتمام بمشاكل القبائل الموجودة في سيناء ومطروح. والحقيقة الناس عرضت كل المشاكل اللي بتواجهها، وخاصة فيما يتصل، لأن المشاكل. طب أنا هقول لك حاجة يا شيخ علي، المشاكل احنا عارفينها وحافظينها والله من زمان جدا، وأظن اتقالت كذا مرة واتقالت لكذا رئيس واتقالت لكذا وفي كل جهة إعلامية. فالمشاكل أظن واصلة للرئيس عدلي منصور بشكل كبير جدا. هل هناك أي حلول أو يعني حلول خرجتوا بيها بالفعل من هذا اللقاء، او وعود بحلول بعد ما استمع ليكم وبعد ما حصل هذا النقاش؟ لا، انا استطيع ان اقول انه احنا لاول مره نشعر انه الرئيس مهتم جدا بمطالب اهالي سيناء ومطروح، ووعد بتنفيذ والاستجابه لكل هذه المطالب، وخاصه الملكيه والتنمية. يعني مثلا الناس طلبت بإنشاء جامعة في مطروح وإنشاء جامعة في جنوب سيناء، فقال خلاص أنا هطلع قرار بإنشاء جامعات فورا الأسبوع ده، جامعة في سيناء وجامعة في جنوب سيناء وجامعة في ده خبر كويس، ودي معلومة ممكن فعلا نخرج بيها من هذا أيضا هيعاد ترتيب تفعيل المشروع القومي لتنمية سيناء اللي توقف من 3 سنوات، وتعديل مسار طلعة السلام اللي هو المسار الخاطئ حاليا الى المسار الطبيعي اللي هو
يدخل من امام محطه نرجو بس ان كل هذه الوعود او يعني القرارات تكون فعلا قرارات على ارض الواقع، وليست يعني مجرد تهدئه الاوضاع. يعني ده الحاجه اللي بنتمناها جميعا احنا، يعني سواء كنا اهل سيناء او غير اهل سيناء، كلنا بنتمناها كمصريين. بشكرك شكرا جزيلا شيخ علي فريش احد مشايخ قبائل سيناء على هذه المداخله ومحاوله منا لمعرفه ما جاء في هذا اللقاء، والحقيقه ادينا يعني برضو بارقه امل الحقيقه، يعني انه في قرارات. لا صحيح هنعمل صحيح. جامعه وهنعمل هنفعل المشاريع والقوانين اللي توقفت. يعني الناس دي عندها مطالب، هي مطالب مشروعه جدا جدا، ويجب انه ينظر لها بعين الاعتبار ويتم البدء في تنفيذها فورا، لانه صمام امان للقلب الوادي هم في الاطراف، ولكن استقرارهم وارتباطهم بالوادي هو صمام امان للوادي. بتتكلمي على ناس موجودين في سيناء، بتتكلمي وحضرتك عارفه في ايه في سيناء وممكن يجي ايه من سيناء، بتتكلمي على ناس موجودين على الحدود الغربيه وهي متسعه، فلا بد من ضمان انتماء استقلالهم واستقرارهم وانتمائهم. طبعا ناقشت المجموعه الوزاريه الاقتصاديه برئاسه الدكتور حازم بلاوي. طبعا الحكومة عليها انتقادات كثيرة جدا في الفترة دي، وناس كثيرة الحقيقة بتنتقد أدائها أو بشكل كبير، لكن المجموعة الاقتصادية اجتمعت النهاردة برئاسة الدكتور حازم ببلاوي، ويعني عدد من الموضوعات الاقتصادية المهمة. المهم يعني انهم خرجوا ب اهم النقاط اللي هي ثبات سعر صرف الدولار امام الجنيه المصري، وتوفير كافة الاحتياجات من البنزين والسولار، اضافة الى توفير الكميات اللازمة من اللحوم والسلع الغذائية، مع استمرار حملات التفتيش والمراقبة. الحاجة الأخيرة اللي انا عرفتها اللي هي توافق، الحاجة الأخيرة توافق على مقترح فرض التسعيرة الجبرية لأسعار السلع الغذائية. ده كمان تم يعني أخيرا لسه قريب جدا، يعني اللي هو مقترح فرض التسعيره الجبريه لاسعار طيب هو في ميزه عشان ما نبقاش يعني بنقصوا على هي حكومه ادائها عادي في مناخ المواطن فيه بينتظر اداء غير عادي، وبالهم رايق، يعني هم ناس بالهم رايق. وانا في مواطن بسيط جدا امبارح قال لي حاجه لفتت نظري، يعني من وجهه نظره هي، قال لي وليه الدكتور حازم الببلاوي بيتكلم في التلفزيون بيقول انا كنت في النادي وبتاع مع مراتي، وليه بيروح النادي واحنا ما بنروحش النادي، وليه مش قاعد يشتغل؟ طبعا النادي بالنسبه للناس البسطاء يعني بيعتبر انه مكان للترفيه، والناس مش كده طبعا. هو الراجل كان بيحاول يبقى بسيط ويشرح يعني انه بيلتقي بمواطنين وكده. هو يعني النادي بقى ناس غلابه في النوادي دلوقتي، مش انما انا هنا بتكلم على ذهنيه المواطن البسيط اللي هو منتظر من رئيس الوزراء ان هو ما بيروحش وطول الوقت بيشتغل. هو النادي يعني بيجي في الافلام السينمائيه كدلاله على الرفاهيه وكده القديمه، يعني هو طبعا مش حقيقي يعني. لا انا قصدي ان هو بالنسبه له المواطن فعلا ممكن يكون مستني ان الحكومه دي ما تبقاش بتروح. طبعا. وحضرتك باستثناء القرار الاخير بتاع التسعيره الجبريه اللي هو ضمن محاولات بسيطه لانه اقرار نوع من انواع العداله الاجتماعيه والتخفيف عن كاهل المواطنين، بتعبر عن نفسها في حاجات انا بشوف انها غير كافيه. مصاريف المدارس، يعني هنشوف التموين فيه ايه لو نعرف نزود. هو بيحاول اصلا، هو بيحاول. انا يعني بقول لحضرتك المشكله الحقيقيه انه الحكومه بتؤدي اداء عادي في وقت ينتظر المواطن انه اداء غير عادي، وانا بتكلم بدون اي رغبه في المزايده او ادعاء يعني البطوله على حساب الحكومات، والحكومات دايما غلابه يعني في مصر. انا حضرتك لو قلتي حزمه القرارات دي وشلتي اسم الدكتور حازم الببلاوي وحطيتي عصام شرف اجتماع، حطيتي كمال الجنزوري، حطيتي عاطف صدقي، هتلاقي نفس الكلام في الحقيقه، نفس الدباجه يعني. حتى الاخوه المسؤولين في الاعلام انها مش هتبقى يعني دي مش هتفعل. لا يعني حضرتك اقري فعلا القرارات تاني شيليها يعني ممكن عارفه. لا فاهمه انا بتكلم على فكره يعني طبعا طبيعي الموضوع ان ناقشنا حكومه عصام شرف هتلاقي نفس الكلام بالظبط التسعيره الجبريه والمواطنين. التثبيت السعر انا رايي ان هي مساله، انا مش اقتصادي متخصص، ان انا بقعد مع اقتصاديين وناس تفهم. ده كان صعب طبعا. بتصرفي كتير جدا من الاحتياطي عشان تحافظي على
الدولار، لانه هو معنى تثبيت سعر الصرف ان انا بقول انه الدولار ب 6 جنيه، اول ما الاقيه غلي او منزل دولار من الاحتياطي في السوق عشان العرض يزيد فالطلب يقل عليه. فدي مساله برضو محفوفه بالمخاطر وربما مكاسبها يعني محتاجه لنقاش. طب فرض التسعيره الجبريه لاسعار السلع، يمكن دي حاجه ليها علاقه بالمواطن. الوحيد انا مؤيد ليه جدا، وده كلام لازم يتم من زمان. ده الملمح الوحيد، لانه احنا المشاكل الرهيبه، احد المشاكل الرهيبه في مصر اللي هي تواطئت عليها كل الحكومات وكل الانظمه من نظام مبارك للفتره الانتقاليه لاخوان المسلمين، ان حضرتك ما تعرفيش مين محتكر ايه في مصر وليه، وانه التجار عندهم حريه مطلقه في ممارسه افظع انواع الغش والاحتكار والتلاعب في الاسعار. ان جماعه الاخوان المسلمين كانت محتكره السوق الغذائي في مصر، يعني جماعه السوبر ماركتس والبقالات والحاجات اللي ليها علاقه بالسلع الغذائيه. جماعه الاخوان المسلمين كانت محتكره السوق الغذائي، لانه زي ما قلت لحضرتك انه هي عندها افراد بيشتغلوا في هذه المساله، وعموما تجاره السلع الغذائيه مسيطر عليها السلفيين، وبالظبط السلفيين واعضاء التيار الاسلامي من زمان، عشان يقدروا يوصلوا الناس بحاجه بس هي كمان كانت بتقدم السلع باسعار رخيصه. انا بسال دلوقتي ليه ما يبقاش فيه، انت حضرتك عندك هتلاقي اللحمه في 5 بيحتكروا اللحمه في مصر، ملوك اللحمه بيرفعوا الاسعار وينزلوا الاسعار. ايه المعيار؟ ليه الحكومه ما بتتكلمش مع الناس دي؟ ليه ما فيش؟ فهنا اسمع حضرتك، يعني دي مساله مهمه جدا، انا اتمنى انها تمضي فيها، واتمنى ان الحكومه تمضي بشكل عام في اجراءات العداله الاجتماعيه عشان يبقى لها اختلاف عن سابقتها. تمام. برضو موضوع الحد الادنى والاقصى الاجور، هو كان لسه القطاع الخاص لسه ما بتش في هذا الامر، ولكن بيقول ان هو يتم التوافق عليه في يناير القادم مع قيام الحكومه بتطبيق الحد الادنى للدخل. يعني القطاع الخاص بيأكد انه الفتره الجايه هيبتوا في هذا الامر، لسه ما تمش البت فيه. الفريق الاول عبد الفتاح السيسي النائب الاول لرئيس الوزراء والقائد العام للقوات المسلحه ووزير الدفاع والانتاج الحربي التقى بالشيخ يوسف العميري رئيس البيت الكويتي للاعمال الوطنيه والوفد المرافق له، ونقل العميري تحيات وتقدير الحكومه والشعب الكويتي للفريق اول السيسي والقوات المسلحه. يعني الحقيقه كما اعرب الوفد الكويتي عن تفهمه الكامل لحقائق الامور في مصر. طبعا دي على هامش محاولات الزياره ما بين البلاد، وطبعا الكويت كان موقفها واضح جدا من ثوره 30. حضرتك شايف انه في الفتره دي احنا محتاجين نوطد العلاقات اكتر بهذه الدول اللي وقفت جنب مصر في ثوره 30؟ طبعا يعني الكويت موقفها الزياره بتاتي على خلفيه تصريحات أسيء فهمها حول الأوضاع في مصر، وتم تدارك الأمور على مستويات عليا. الدول العربية هي المجال الحيوي لمصر. مصر فعلا هي، أنا عشان يعني نشرح حياة مصر، أنا في الحقيقة عايز أحكي واقعة حقيقية أنا تأثرت بيها جدا جدا جدا، وهي مش شخصية. يعني أنا أعمل في إحدى الصحف جريدة الصباح، تمام، وهي جريدة أنا كنت سهران امبارح في المكتب لوحدي على الساعة 10، فلما جرس التليفون فرديت فلقيت اتصال من مواطن إماراتي، شاف يعني اعلان سمع في قناه فضائيه فعايز ياخد الجريده. هو مواطن بسيط جدا وقال كلام انا بعتبره يعني فعلا كلام مؤثر جدا، ولا في حاجه الراجل ده ولا في اي حاجه تدفعه. ده راجل كبير جدا، وقال لي انا من جيل عبد الناصر، وهو من الشارقه، وقال لي انا من جيل عبد الناصر ومش عارف حاربنا الانجليز، ومصر لما تكون بخير نبقى احنا بخير. دي الكلمه اللي انا عايز اخدها. الدول العربية لا تطمئن على نفسها إلا إذا كانت الأوضاع في مصر مستقرة. الدول العربية تشعر بالأمان عندما تحس باستقرار الأوضاع في مصر، وبالتالي سعي هذه الدول لدعم الشعب المصري ولدعم الإرادة المصرية ولدعم الدولة هي بيصب لمصلحتها المصرية. هو طبعا بيصب في مصلحتها، لأنه فعلا وليس مش كلام. تمام. انت بتتكلمي لما اقول شقيقه الكبرى، الكلام ده كنا بنسمعه زمان، انا كنت احس انه ستيريوتايب بصراحه. شقيقه الكبرى ومصر بس اكتشفنا انه حقيقي امر واقع. مصر بدون مصر تلتهم ايران دول الخليج العربي، بدون مصر تضطرب الاوضاع داخل دول الخليج العربي، بدون مصر يقفز 1000 طامع على السلطه في دول الخليج العربي. وبالتالي استحقاقات المحبه والتضامن والتآزر بين مصر والدول العربية هي مؤازرة سياسية بين شعوب عربية حقيقية مبنية على التقدير وعلى المصلحة المشتركة.
فيعني دي مساله عشان كمان ما ياخدناش البعد العاطفي، وانا ده بيسعدني جدا. هناك اواصر تاريخ، هناك اواصر يعني كثيره جدا. الحقيقه احنا يعني وقتنا انتهى، ولكن سريعا بنأكد ان المتحدث الرسمي باسم وزاره الخارجيه الحقيقه السفير بدر عبد العاطي اكد ان بلجيكا من الدول الاخيره ان هي رفعت الحظر كمان عن السفر لمنطقه البحر الاحمر، ودي حاجه تسعدنا. كان لسه المانيا وكان في روسيا وفي هولندا كمان، فبلجيكا كمان، بس منطقه البحر الاحمر لسه يعني مش العاصمه. موضوع طبعا الشيخ القرضاوي الحقيقه، انا اسفه، موضوع الشيخ علي جمعه والمفتي السابق وما حدث طبعا في الجامعه، طبعا اي حد معرض ليه يعني. وانا بلوم الامن الجامعي انه هو ما امنش، انه ما امنش يعني شالهم يعني اي موقف حضرتك اي حد دلوقتي لو في العربيه ما فيش بقى ضبطيه قضائيه، ما لسه مش مفعله هي ولا في حد. ما هو ده بيؤكد ضروره وجود امن جامعي. ما فيش حاجه اسمها ان انا بسيب الاف البشر مع بعض ما فيش حاجه اسمها كده في الحقيقه صحيح. يعني هي بس النقطه انه احنا يعني عايزين يعني نتاكد. احنا كنا سمعنا انه بالفعل يعني تم تحويل الطلاب دول للتحقيق، ولكن في خبر تاني بيقول ان دكتور سمير صبري المحامي بالنقد والدستوريه العليا اقام دعوه امام محكمه القضاء الاداري ضد كل من دكتور جابر نصار رئيس جامعه القاهره ودكتور حسام عيسى وزير التعليم العالي، وذلك لالزامهم باحاله طلاب جامعه الاخوان المسلمين الى مجالس التاديب. يعني مش معقول ما يكونوش احالوهم لمجالس يعني التاديب لسه. طبعا يعني طبعا المساله ليها شقين، دول شباب صغير وبتاع، ولكن لابد من يعني يجدوا من يرضعهم ويعلمهم الادب. مجلس تاديب الجامعه لازم. فانا بقول لحضرتك انه هذه الواقعه مسجله. الواضح جدا انه الشبان دول كانوا بيمارسوا السب والقذف، وانا ادعو الشيخ علي جمعه او عميد الكليه ان هو ياخد الشريط، لان دي رساله دكتوراه فكانت متسجله كلها، ويرفعوا دعوه قضائيه مباشره على هؤلاء الشبان او يتقدم ببلاغ، وبعد كده لما يتأدبوا يبقى يصدر الحكم اذا كان الرجل يريد ان يعفو عنهم او اهاليهم يوجهوا لهم النصح والارشاد. انما ده يعني ضرب من ضروب السخافه. والله يا فندم، بس هو في نقطه معلش، يعني انا النهارده لو تسامح يعني تسامحوا وقعدوا خلاص وكملوا سنه دراسيه، غيرهم هيعمل ده. وممكن ما لا انا قصدي انه غيرها هيعمل ده. يعني احنا دلوقتي ده المفروض انه حرم جامعي. انت عارف لو ده حصل بره ده ممكن يبقى فيه كلام، انما ده حصل جوه الحرم الجامعي. اصلا الجامعه ليها اعتبار، وطبعا الدكتور علي جمعه ليه اعتبار، ويعني الموضوع اكبر من فكره حتى تعدي مجرد على. وانا عايز الواقعه دي تبقى برضو مبرر لان الناس تراجع نفسها، يعني والطلاب المحترمين يراجعوا نفسهم. لابد من وجود حرس داخل الجامعه، لانه ما ينفعش ان انا يبقى عندي شخصيات عامه او دكاتره وناس مختلفه مع بعض، وكل شويه يطلع طالب يشتم الدكتور او يضرب زميله، او احنا شايفين كميه العنف وغسيل الدماغ اللي معموله للناس في المجتمع. فهي يعني واقعه. انا بحيي الرجل على شجاعته وعلى تفاهمه، وفي الحقيقه انا عجبني جدا رد فعله واستمراره في مناقشه الرساله، وطلبوا من جماعه الاخوان المسلمين ان هي تربي ابنائها، يعني طلب منطقي. طيب البورصه الحمد لله بتواصل مكاسبها للجلسه الثانيه، ومؤشرها الرئيسي يسجل اعلى مستوياته من 7 أشهر، وده طبعا دليل او يعني دايما بياكد البورصه دايما بتبقى بالنسبه لنا مقياس للاستقرار شويه الى حد كبير. واخيرا كل سنه وحضرتك طيب. وقفه عرفات يوم الاثنين 14 اكتوبر القادم ان شاء الله، يعني العيد هيبقى 15 اكتوبر باذن الله. كل سنه وحضرتك طيبين. كل سنه طيبين. واستاذ وائل طيب، وان شاء الله عيد سعيد. وعلى فكره اجازه العيد ابشر كل شعب مصر اسبوع 10 ايام، يعني الموضوع اكبر من اسبوع يا جماعه ان شاء الله. ده اللي مضيعنا. دي حاجه هايله جدا على فكره. ولازم اسيب الناس تعيش يا دكتور واستاذ وائل والناس تفرح. يعني يا ريت نقلل الاجازات شويه والله بجد. لا ان شاء الله، بس بعد الاجازه دي هنبتدي نفكر يعني. معانا تقرير لقاء مع وزير التموين مع ممثلي حمايه حقوق المستهلك للوصول لحلول لخفض اسعار السلع، وكنا لسه بنتكلم عن هذا الموضوع. بشكر شكرا جزيلا استاذ وائل لطفي رئيس تحرير جريده الصباح، وان شاء الله تكون موجود معانا في حلقات قادمه. مشاهدينا نروح للتقرير ونرجع مره ثانيه نكمل مع ايمان. اجتمع دكتور محمد أبو شادي وزير التموين والتجارة الداخلية اليوم بمقر الوزارة مع